دركا رانا في راديو قالمة مع المدير تاعنا الجديد محسن غريبيه. مرحبا بك لطفي. ربي يسهل ان شاء الله. Donc on va faire شوية interview خفيف، بنحكيو على spectacle تاع العشية ومن بعد نروح نزورو الطفولة المسعفه ان شاء الله، باش الشباب شو عجبته، parce que قاعد يدي معلومات، قاعد يحكي له عن مشاكله، قاعد يحكي له على همومه، قاعد On dirait واحد راه يعبر عليه على هو صوته. يسمع في صوته، يسمع في روحه. آل محمد يا مسلمين صلوا على يا مؤمنين صلوا روح يا اسراء وقتي منا اقعد اقعد. اصور. يلعب بيك يتمسخر بيك اللي يقول لك فات الدنيا كاينه حاجة خير من والديك، ما كانش منها الهضرة déjà ميت منها، surtout الام فات الحياة حاجة ما خير منها، هي رباتك jamais خلاتك، تحب تعرف l'histoire تاعك روح سقسي خاوتك يقولوا لك من حتحكي من حتحكي، من نهار اللي بديت تمشي ولا من نهار اللي بديت تحبي، كي تبكي كي تجوع تغطيك، كي تبرد منيك وفي الليل ديما تبكي عليك، déjà قبل ما تولد شحال سفرات كانت بسيف ما ترقد pourtant jamais شكات، تهز يدها للسما وديما تدعي في قلبها ثلاث كلمات، يا ربي احفظ لي ولدي المرة دي باش نرجعوه محالة مادام كيما كا قولوا معايا قولوا الماما انا هنايا ديما نخاف عليك، قولوا الماما انا هنايا ديما نخمم فيك، قولوا الماما انا هنايا ديما نغير عليك، قولوا الماما انا هنايا ديما نموت عليك. هادي على الامهات الكل قلبها تحرق، ولادها حراقه، ولادها خرجت، ولادها راحت، ولادها في الغربة، كل سلمونا على والديكم يا جماعة، كل كيما راكم. ايه وكاين ناس malheureusement ما عندهمش والديهم كيما زرناهم اليوم في الطفولة المسعفه، تعرفوه يا اخي ال centre تاع اليتامى. في رمضان ان شاء الله مع la radio تاع قالمه راح نلموا لهم باه نشريوا لهم قش العيد. او مش ترفقوا عليا باه تمدوا، باه انتم تمدوا يا جماعة مش انا. ايه بلا ان شاء الله نعول عليكم ناس قالمه تنوروا لنا وجوهنا، وعلى الاقل نكسيو 100 يتيم ان شاء الله، نعول عليكم. ها مش تسعوفه رحنا ال centre تاع اليتامى وخرجنا بنتيجة انه ان شاء الله راح نديروا مع la radio تاع قالمه كسوه العيد spécialement لل centre هذا، وهدرنا عليها في ال concert باه الشعب تاع قالمه يعاوننا ان شاء الله تصلح. يعطيكم الصحة ولاد قالمه.